تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. ما شاء الله. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ومن أحسن قولا ممن دعا إلى ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ما شاء الله. سبحان الله. بارك الله في عمرك. إن الذين
بارك الله في صوتك. بارك الله في عمرك. اللهم زد فزد. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة جميل. اللهم زد زد. انت يا شيخ. ما شاء الله. لا بأس يا شيخ يحبونك. وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة أنت جنتي يا شيخ. ما شاء الله. سبحان الله. ما شاء الله. ما شاء الله. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون احسنت ان شاء الله. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة يا سلام يا سلام. نحن أولياؤكم
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. بارك الله. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى ما هذا الجمال؟ أحسنت يا شيخ. جميل. ما شاء الله ما شاء الله يا استاذ. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن ما شاء الله. ومن أحسن قولا ممن دعا وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. بارك الله فيك. احسنت يا قارئ يا شيخ. التلاوة إلى الصلاة إن شاء الله. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن ما شاء الله. أحسنت. فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع ما شاء الله. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر ما شاء الله. لا تسجدوا للشمس واسجدوا لله ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا اللهم زد وزد. ما شاء الله. واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا واسجدوا لله واسجدوا لله بارك الله في صوتك يا ابو الشاب. نرى التكبير. الله أكبر. ومن آياته الليل والنهار
جميل. استنى يا شيخ. بارك الله في عمرك يا شيخ. اللهم زد ما شاء الله. شجع بنفسي والآن. واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. سبحان الله. ما شاء الله. فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون. الله ما شاء الله. ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة ما شاء الله. سبحان الله يا شيخ. ما شاء الله. ما شاء الله. فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحياها جزاكم الله خير يا محمد الشيخ. بارك الله في صوتك. بارك الله في عمرك. بارك الله أول قاري ما شاء الله. إنه على كل شيء قدير. ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة ما شاء الله. يا سلام. ما شاء الله. فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت أحيانا لمحيي ما شاء الله. إنه على كل شيء بسم الله الرحمن الرحيم. كلا
كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين أدراك ما ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله بارك الله في عمرك وصيتك حفظه يا شيخ. بارك الله في عمرك. اللهم زد وزد. كتاب مرقوم يشهده المقربون إن الأبرار في نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك يا شيخ انت مستاذ القران. يا شيخ مرة أخرى. الجنة. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين
شاء الله يا شيخ. يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك ما شاء الله. إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك الله الله. يا شيخ الله يا شيخ بارك الله. والشمس والشمس وضحاها. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون والشمس وضحاها. بسم الله الرحمن الرحيم बिल्कुल सामने आ जाओ भाई साहब, बिल्कुल सामने आ जाओ, बिल्कुल सामने आ बिल्कुल सामने आ जाओ। بسم الله الرحمن الرحيم बिल्कुल सामने नहीं आना। والشمس नीचे जा रहा हूँ, नीचे जा रहा हूँ। आप पीछे चले गए। بسم الله